السلام عليكم. السلام عليكم خويا. السلام عليكم خويا. مرحبا بك خويا، راك في حانوتك، تفضل. الله يحفظك صاحبي. حمبو خويا، خصني نجيب للمرا تليفون مقرقشتني على بالك. قلت لي جيب لي هذاك اللي فيه ثلاث كاميرات هذاك، عندكم؟ oui صاحبي، quelle marque؟ ما باش كيسموه، والله ما على بالي. وتشوري وري وري. عندنا صاحبي كاع les marques. علي لا لا لا، هذه هذاك اللي فيه التفاحة، هذاك فيه التفاحة معضوضه. iPhone 11 Pro Max كاين، oui bien sûr. علي ولدي في ثلاث كاميرات ياك، يقدر كلشي هذا باينو. عندنا وحده هكا في الحومه على بالك، ما تراطي والو. ça y est c'est bon، هذا هو هذا. اش خصني دروك صاحبي؟ خصني pochette، عندكم pochette شابين؟ اوه كاين، ها خير وحدك. كاين خيره باركه. وريني كاش لقطات شابين هكا عندي. هادو صاحبي شابين بزاف تاني. عطيني ديك الخضرة كي نوصل للدار نطيبها. صاحبي سليمة لصقت. بدي نقول لك ما عندكش ديك الزجاجة اللي تجي فوق التليفون اللي تلاقي عليه incassable؟ كاين oui bien sûr، عندنا ال normal وعندنا ال fumé. ال fumé مليح اللي يكون عندك ما يشوف والو. مليحة. لا لا ما تساعدنيش هادي، نبغي نستقتل انا. زيد شو زيد زيد. وكاين تاع لازير وعندنا سيراميك تاني اللي تساعدك تاني. اي هاك دير لي حبه هادي تاع لازير مليحة. هاك صاحبي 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 خويا ربي يحفظك. صاحبي. ايا شحال جات هاكا كاع؟ جاتك 22500.